بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله الرحمن جل جلاله، يا الله الرحيم جل جلاله، يا الله الملك جل جلاله، يا الله القدوس جل جلاله، يا الله السلام جل جلاله، يا الله المؤمن جل جلاله، يا الله المهيمن جل جلاله، يا الله العزيز جل جلاله، يا الله الجبار جل جلاله، يا الله المتكبر جل جلاله، يا الله الخالق جل جلاله، يا الله البارئ جل جلاله، يا الله المصور جل جلاله، يا الله الغفار جل جلاله، يا الله القهار جل جلاله، يا الله الوهاب جل جلاله، يا الله الرزاق جل جلاله، يا الله الفتاح جل جلاله، يا الله العليم جل جلاله، يا الله القابض جل جلاله، يا الله الباسط جل جلاله، يا الله الخافض جل جلاله، يا الله الرافع جل جلاله، يا الله المعز جل جلاله، يا الله المذل جل جلاله، يا الله السميع جل جلاله، يا الله البصير جل جلاله، يا الله الحكم جل جلاله، يا الله العدل جل جلاله، يا الله اللطيف جل جلاله، يا الله الخبير جل جلاله، يا الله الحليم جل جلاله، يا الله العظيم جل جلاله، يا الله الغفور جل جلاله، يا الله الشكور جل جلاله، يا الله العلي جل جلاله، يا الله الكبير جل جلاله، يا الله الحفيظ جل جلاله، يا الله المقيت جل
جل جلاله يا الله الحسيب جل جلاله يا الله الجليل جل جلاله يا الله الكريم جل جلاله يا الله الرقيب جل جلاله يا الله المجيب جل جلاله يا الله الواسع جل جلاله يا الله الحكيم جل جلاله يا الله الودود جل جلاله يا الله المجيد جل جلاله يا الله الجبار جل جلاله يا الله المتكبر جل جلاله يا الله الخالق جل جلاله يا الله البارئ جل جلاله يا الله المصور جل جلاله يا الله الغفار جل جلاله اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله الرحمن جل جلاله يا الله الرحيم جل جلاله يا الله الملك جل جلاله يا الله القدوس جل جلاله يا الله السلام جل جلاله يا الله المؤمن جل جلاله يا الله المهيمن جل جلاله يا الله العزيز جل جلاله يا الله الجبار جل جلاله يا الله المتكبر جل جلاله يا الله الخالق جل جلاله يا الله البارئ جل جلاله يا الله المصور جل جلاله يا الله الغفار جل جلاله يا الله القهار جل جلاله
جلاله يا الله الرزاق جل جلاله يا الله الفتاح جل جلاله يا الله العليم جل جلاله يا الله القابض جل جلاله يا الله الباسط جل جلاله يا الله الخافض جل جلاله يا الله الرافع جل جلاله يا الله المعز جل جلاله يا الله المذل جل جلاله يا الله السميع جل جلاله يا الله البصير جل جلاله يا الله الحكم جل جلاله يا الله العدل جل جلاله يا الله اللطيف جل جلاله الله الخبير جل جلاله يا الله الحليم جل جلاله يا الله العظيم جل جلاله يا الله الغفور جل جلاله يا الله الشكور جل جلاله يا الله العلي جل جلاله يا الله الكبير جل جلاله يا الله الحفيظ جل جلاله يا الله المقيت جل جلاله يا الله الحسيب جل جلاله يا الله الجليل جل جلاله يا الله الكريم جل جلاله يا الله الرقيب جل جلاله يا الله المجيب جل جلاله يا الله الواسع جل جلاله يا الله الحكيم جل جلاله يا الله الودود جل جلاله يا الله المجيد جل جلاله يا الله الجبار جل جلاله يا الله المتكبر جل جلاله يا الله الخالق جل جلاله يا الله البارئ جل جلاله يا الله المصور جل جلاله يا الله الغفار جل جلاله اللهم إني
أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.